ونصبت علينا وخلاتنا منا الخلا، والعيد هذا جاي ما خلاتنا حتى ريال. 6 المليون خلات ليا منها 3600 في ال compte. فاش جيت نقلب، فاش جينا دابا عند المسؤولين، قال لك صبروا، ها اللي تيقول لنا شهر، ها اللي تيقول لنا شهرين. واش حنا كنا عباد الله برزقنا تنوليو نقلبوا على الشهوره؟ واش عباد الله فلوسنا هزيناها وجلناها، فين غتخزن؟ في بلاصة الامان وفي بلاصة الامن. رقمت غير على الفقراء، ها هما كيضرب غير العتله، وكلنا فقراء، ما نكسبوا غدانا ولا عشانا، حتى دات لينا هي كل شيء. هاد المراة قالت لي غنقولوا لك 3 سنين ديال فلوسك، 10 المليون وواحد 11 المليون، درت فيها الثقة التامه. كنجي لعنده الرجل المدير وكل شيء، كنقول لي يعطي لهذه سميره، كنعطيها. هنيت انا ميت عليا الراجل. دابا راه ذاك مول dépôt قال لي تعطيني 6 المليون تمشي للحبس. فاش غنمشي انا للحبس؟ بقات عندي قريبه 60 عام 70 عام. هاد المراة حقروا علينا، ما عطاونا حتى حق، ما عطاونا حتى حق. انا كنطلب الله وسيدنا يجي يشوف هاد الحالة يعطينا. جيت عند اخويا، 8 الملايين، قلت لها بغيت نحطها، قلت لها راني بغيت نحطها نبلوكيها تلقى شي نمره نشريها. شنو قالت لي؟ قالت لي راني نبلوكيها لك. من عطيتها ليها تبلوكيها، قلت لي اعطيني شي ورق، شي وثيقة تثبت لي هاد الفلوس ديالي. قالت لي شوف، سير من هنا واحد 10 ايام واجي ديك carte guichet. ما بقى لا دفتر لا حتى شي حاجه، ولا carte guichet هو اللي ولا. الناس فقراء ما قاريش، الناس ما من جيت عندها ندي carte guichet، قلت لها اعطيني carte guichet وعطيني شي حاجة اخرى اللي تثبت لي فلوس ديالي. بقات تضحك عليا، قالت لي انت راه جايب لي فلوسك غاملين وتضحك عليا، تقول لي هذا هو الاثبات، وعطاتني carte guichet بلا ورقة بلا حتى شي حاجه. من جيت نقلب دابا على الفلوس ديالي، لقيت 160 الف ريال اللي حاطه ليا، دات 47 اللي دات ليا. من مشيت عندهم قالوا لي عندك الاثبات، عندك 160 الف اللي عندك ديال الاثبات هي اللي عندك. دابا هي كاين اللي تيقول لنا مشات لفرنسا، كاين اللي تيقول لنا راها مشات سميتو هذيك البلاصه، مشات لمارتين. كلها تيقول لنا كلمه، حنا فين عارفين هاد فرنسا؟ فين عارفين هاد مارتين؟ هاد مارتين ها هي عندها كل شيء ديالها هنايا، عندها القهاوي ديالها، عندها الديور، عندها ولادها. هي كون جابوا راجلها ولا كون جابوا ولادها، كون جات هي تأدي الواجب، كون جات تأدي الواجب باش نعرفوا روسنا حنا مواطنين، باش حنا مواطنين. 6 مليون كان فيها الشفاف عند العيالات وعند الرجال، وتجي هي نحطها انا نتامن عليها، منين نجي يقولوا لي داتها موظفه. لا، الناس الموظفين تيسرقوا؟ انا عمرني ما شفت الموظفين تيسرقوا، تشتوا لنا تيفلت، ضيعونا وجوعوا لنا اولادنا ومعولين نعيدوا منها. المسؤولين شي تيقولوا لكم؟ قالوا لنا شوفوا دابا اللي عنده شي وثيقة كتثبت ليه راه غيتخلص. اللي ما عندوش يمشي بحالو. فين غيمشي هذا؟ اللي غيمشي بحالو، اللي حط راسكم مشى بحالو. حنا عندنا اوراقنا. غيمشي بحالو. وما قالوا لنا حتى كلمه، ما قالوها لينا. حتى انا من هاد الضحايا. هاد السيدة حاطه عندها من 2017. شحال حاطه؟ 10 المليون. خدمت فيها في السعوديه، خدمت فيها في طنجه، بسافي، وربي اللي عاوني. في الاخر جبتهم ليها هي 10 المليون. قالت لي بقات لك منها 7 المليون ونص. ملي جيت تلقى 7 المليون ونص ما تلقى والو. قلت لها بغيت سميرة نشوف فلوسي، قالت لك فلوسك كاينين. قلت لها بغيت نشوفهم، قالت لي انا congé. قلت لها باغا ندفع شي حاجة اخرى على هذوك سميره. 4 المليون ونص هي 11 مليون، 12 مليون كاينه ديالي، مليون دوزاتها لي في ال compte و11 مليون داتها في الجيب ديالها، يعني 3 المليون زداتها هي هكذاك باردة. لا اله الا الله، لا هو واقع عباد الله. راه غنتحر الحكومة داروها بالهاني. الا ما عطاتنيش رزقي غتلقاوني سعادة الملك، رانا غنتحر، تعطيني رزقي. ما كناش حنا نثيقوا في الدوله. حنا نثيقوا في تيقين في البريد. رزقنا عند بريد الدولة. بنك يعني ديال ولا الدوله، الدولة موظفة تتسرق. الدوله. علاش؟ باش نثيقوا؟ باش والوقت ولا تتخوف، باش نثيقوا؟ الا كان المخزن غيسرقنا، كي غنديروا حنا بيناتنا حنا الخوت؟ كي غنديروا؟ بزاف ديال الضحايا، بزاف. هذا راه غير شحال السلوك الضحايا؟ ديالهم 100 وزياده، 100 وزياده. هذا غير الثلث ديالهم، هذا غير الثلث. ضحايا كثار كثار كثار، يا ربي تشوف من حالنا. شنو تيقول؟ حطوا في باركه هما ردموه في التراب، ردموه في الخضر وغالب الله. واحد من بين الضحايا هذه انا والوالد ديالي. شحال مشى لكم؟ تقريبا 5 المليون، 5 المليون قال 32 الف ريال. رزيق جامعين والزمان. مخازنين لدوير الزمان. كتجي باش تثق في واحد الاداره، تثق فيها وتجي تحط فيها رزقك. منين ما بقيتيش تثق في ادارة تحط فيها تجي رزقك، تقلب عليه ما ما بقاتش تلقاهش. كتجي الوالده، السيدة تقول لها راه مبلوكيه لك فلوسك وعلى واحد المدة ديال 4 سنين، واذا به كتفاجئ ما كاينينش فلوس. من الفلوس ما بين ديك 6 مليون اللي كانت حاطه، ما بين ديك 6 مليون اللي كانت حاطه بقات 160. ماشي اللهم الا هذا منكر. مدينة صغيرة ما كاينش فيها مراقبه، تيديروا فيها ما بغاو، تيديروا فيها ما بغاو. انت كتقول على حقك الداخل وهما تيدخلوا ويخرجوا تيضحكوا. راه ما يمكنش، ما يمكنش. باش نوضح لكم، السيدة هذه راه كانت حدث la retraite وبقات خدامه في هذه البوسطه هذه، كتدخل وكتخرج، كتدخل وكتخرج شهرين. اصبر، كتدخل وكتخرج شهرين وهي ما خداماش، حابسه من الخدمه، خرجت la retraite وكيخليوها كتدخل وكتخرج. انا كنقول لكم هذا الشيء هذا راه بالاثبات، الكاميرات وكل شيء به اللي كاين، وقلبوا الكاميرات، قلبوا. السيدة مطروده من الخدمة وكتدخل تخدم. راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. ادارة انت طالب منا واحد مطروده، مطروده وموقفه، موقفه، وكتجي كيجريو عليها من البوسطه الفوقانيه، كيجريو عليها من البوسطه الفوقانيه وتتهبط هنا تدخل. لا يعقل، لا يعقل ان وحده مطروده من خدمتها وتبقى تدخل انت الادارة تضحك على الناس. شوف، حيت تتعرف بنادم اللي عروبي عروبي تتعرفوا. هي تسولاتني، قالت لي واش قاري؟ قلت لها ما قاريش اختي. قالت لي فوقاش من مده، شحال المدة انت تتجمع هاد الفلوس؟ قلت لها راه مده غادا شي 10 سنين، انا تنجمع ريال على ريال. ديال 10 سنين. فاش تخدم دابا نتايا؟ خدام غير في الموقف، غير في العتله.